سلامات جيف برينتال إن بروبورتي نبالو مع نشيزنا لكم متنانين أخل تميت حمسة كاري لعرفة جي بلاس تجزء حيز لكم متنانين أخو نمشي طاي قريوني از جزازن بوشتاتنا للبدن بإكسبلين قرر لكم نوشتنته نوشت نعت تلنا للأزل مثل ناي جامع موصل نلتفل اللي مقمت لنقورن خلينا نوشت مثل لكم للا حارف لخونه سفح سالون نركب زتريو لكم ناو لعل تريت لكم لقونجو لخونه جيت للو مرحتينا نركب ناو زنوص تلنا للا حنت كلاس ناي سرحتنيا خونه لين تلتفل اللي نركب خلينا أزل مثل لنا نيجاشا مقبل أور ناي سرحتنيا مقار تخلو جزان تلونا قونجو لخونه أي تاني أو ناو جون تمثل لكم للا زي ناي وانا سالون شاورشن تيت لمركاو تدخلوا يخم مقصال للا ناو لعل وصينا ناي مدق استات كلاسات نويرو يمينا داو صانا نتنكر هم سريو لكم للا ناو سالون نرتلنا كاول على ايتا ازل مثل ايتانينا اوز للا اربعه كلاسات نتركب خلت صببتنا حنتي سفح خوينا مشاورشن تيتا للا انيا هم سريو لكم للا أوزازني كلاس للا حريف لخونه سفحت للو كلاس خوين مشاورش انتي تلتقال لي ازل مسل للا قنجو لخونه جاردن تري لو نغوه تلعلي لكم حريف لخونه جاردن تري لي شاورش انتي تالي لاوزي انس للا تخوين حرفت لخونت أوزني أدري علىكم كلاس لله هم كلوزت لما تقام تدخلوا حرفت الخونات نهي تصاونتي ملك أسلم مقار تدخلوا أخم هجن هم يمنا هم ستور متقام تدخلوا أخم زنا جرزة حرف الخونة جزاي قص على لله أفتني أو خلت كلاسات زوزني على نهي تصاونتي وأنا كلاسات خون لو حرف الخونة يتعلل له خون الخونة بالكان نيو أوزي على التريوات اللهم حرفت اللخونة نايقوم ساتن سبيس نياتا نا خليت كلاس نخد أوزا زريات تريوات اللهم للا خليت نايحز أونت كلاس خوينا حرفت اللخونة برهان لاتي لا جزايا زلالا ناي فرست فلور وانا شاورش نتيتي قونجو اللخونة جزايا أوز بناي سكند فلور لالا حارف لخونه ماستر بيدروم وانا ماستر بيدروم أوزي يلقنا أم فرست سكند فلور يلقنا هم سرو لكم حارف لخونه أي تاني هو أزل مسل ماستر بيدروم كلوزت لالا ناوزنا أتسلنا نروحون تنخون حارف لخونه أي تاني هو زوزي أنا أتريو لكم لالا هم كلوزت متكامل خلا حارف لخونه تسفاته التفلا ليكم ساعات نشرحكم أوز ما تدخل يخم زل لو أنا شنتو يتنتخون أي ما أنا ماستر بيدرومو زل مسل صفحاتني أو شاور لي تستل بهال ناي شاور حلقة أمي بويلر لفت يعني أتكم القط أمي تاع بويلر أوزي على اللي حنت كلاس نياتنا ناي قشال ناي التفلا اللي نقر المقار تدخلوا يخم ناو تيراسو ليلا حريف الخونة تيراسني أو زجازي قنجل خنا أيتا تروحوا لمن قدنيا ناو نوصدكم معنا ناو لعلتو تطلقهم للا حارف لخنا هم بنام في الحلا هم التفلا لي برو اكتيفيتي نمفصام تدوليسات حارف لخنا بوتاني او زللا حارف لخنا صفحاتنيو نفس تريت لكم قنجل خنا أيتانيو زل مسل للا حارف تيراسنيو مشات فادا والخل ملو أزي على همزة الرول خكم بوشت التفلا لي أكتيفيتي مفصام تدخل يخم هم سريون لكم للا أوزي خلت ماكينة أسكع خلت ماكينة كحزل لكم الخل سفيح باركينج للو خوينو أوزي على لنا إلكتريك ماكينة هاليكم أسكع شدشت لأكل ناي إلكتريك ماكينة شارجر ما قدرت تقول تدخل بوتانيو ناوس موصل لكم للا حارف لخونه جاردن تروحوا ليهم التفلا لي زججت كلكم تولو حارف لخونه بوتا يو ناوزي أتمنى لكم للا كيتشن أوزي أنيا ليلة كيتشنيا جن حارفت لخونه صفحتنيا سينكال قط أمتها ولو نجرال قط أمتها شاور شنتيت للا أوزي نايدق شاور شنتيتني أون سرحتني أخونا التفل عليه كتقوموا يخليهم
እሺ همز عينت ገዛውቲ አብይና ንረክብ ንትብል ንሳት በጄፍ ሬንታል ኤንድ ፕሮፐርቲ ምንም ጽንኦ ነገር የለ همز عينት ዝተፈላልይ ገዛውቲ ታልዩምኩም ለለ ኮንታክት ምጋር ከይትርስዑ ጄፍ ሬንታል ኤንድ ፕሮፐርቲ ና ሰብስክራይብ ምጋር ከይትርስዑ በቀረባ ጊዜ ዝተፈላልይ ገዛ ሒዘልና ለኩም ነመጽና ስልክ ቁጽርና ኣብ ዲስክሪፕሽን ኦር ኣብ ላዕሊ ምርካብ ትኽእሉ ኢኹም